أصدقائي الأعزاء، رغم أنه لم يمضي من 2021 إلا بضعة أشهر قليلة، إلا أنني قررت أن أضع هذه السلسلة التي ستستمتعون بها بكل أدوار 21 يلعبها أبطال العالم في مختلف اللقاءات، وسأغطي لكم أحدث المسابقات وأختار منها أفضل الأدوار التي تحتوي على الجديد والمثير في عالم الشطرنج. أرجو أن تنال رضاءكم. أهلا بكم يا أصدقائي في السلسلة الشطرنج. اليوم كلنا بالطبع نعرف الطابق الهادي، وده يعتبر من أقدم الافتتاحيات في الشطرنج، ومن الغريب أن نرى نقلات جديدة في هذا الافتتاح، ولكن الروسي الصاعد بسرعة الصاروخ ديبوف، وهو حاليا يعمل مع كارلسون في التحضير لبطولة العالم، وجد تفريعة جديدة. أعتقد أن يد كارلسون ليست بعيدة عنها، ولذلك لعبها أمام أصغر من حصل على لقب جراند ماستر في التاريخ، الروسي كارياكين، والذي واجه كارلسون في بطولة العالم 2016، وتلاقيا في نهاية بطولة روسيا. كارياكين بالأسود ويكفيه التعادل ليتوج بالبطولة، بينما لا ينفع ديبوف غير الفوز، ولكنه كان فوز حاسم بتضحية وزير اختيرت كأفضل دور في عام 2020، كما سمي هذا الدور بالدور الخالد لديبوف. ولكني أحب في البداية أن أذكر صديقان، المهندس جورج جبرائيل الذي اقترح تكوينة جميلة في الدور السابق، أرجو أن تعودوا إليها في التعليقات وتعطيني آراءكم فيها، وله إهداء. أما الصديق عبد الحميد عمر فهو أراد أن أهديه دور شخصي لي، وأنا ليس لي أدوار، ولذلك قررت أن أعطيه إهداء خاص لعبد الحميد. ديبوف بالأبيض وبدأ E4 ورد كارياكين E5، نايت F3، نايت C6، بيشوب C4، بيشوب C5. وصلنا لما يسمى الطابق الإيطالي، وهنا في أكتر من نقلة للأبيض. إذا لعب الدي 3 بنوصل للطابق الأكثر هدوءا، وإذا لعب B4 بنوصل لأشرس التفريعات في جنبيت ايفنس، ولكن ديبوف اختار C3 ووصلنا للطابق الهادي. النقلة دي بتحضر لدي 4 وطرد الفيل والسيطرة على الوسط، وكارياكين كمل نايت F6 طالب بيدق الإي 4، والرد المعتاد هو الدي 4 طالب الفيل وطالب البيدق اي دي 4. هنا الرد المعتاد هو سي دي 4 وبتكمل بيشوب بي 4 تشيك، وهنا الأبيض بيغطي إما بالحصان أو بالفيل، وبيستمر الدور كالعادة. ولكن ديبوف ملعبش النقلة المعتادة، ولعب النقلة النادرة بي 4. ده خليط من جنبيت ايفنس مع الطابق الهادي، والنقلة دي بتلعب نادرا، ولكن يبدو ان ديبوف محضر شيء ما. على اي حال الفيل مطلوب وتراجع، والابيض كمل E5 طالب الحصان. وهنا ايضا الرد المعتاد هو الدي 5 طالب الفيل امام طلب الحصان، وبعد EF6 دي سي 4. هنا افضل رد للابيض هو البي 5 طالب الحصان، والحصان بيذهب للمربع A5، والاسود موقفه صعب والحصان على الجانب ليس له مستقبل. ولكن ديبوف ملعبش البي 5، انما كمل اف جي 7 طالب الرخ، ولا توجد غير الروك جي 8. وهنا الابيض لا يستطيع حماية البيدق ببيشوب اتش 6،
لان الاسود عنده الرد القوي كوين F6. طالب الفيل وكذلك طالب ياخد على المربع C3 والاسود افضل، ولكن على اي حال كرياكين ملعبش النقلة المعتادة D5، انما كمل بالنقلة النادرة نايت E4. بيضغط على بيدا C3 ودي بوف كمل بيشوب D5. بيترك البيدا وطالب الحصان وبيجبره على الاخذ، وبالفعل بعد نايت C3 نايت C3 D3. وهنا النقلة المعروفة للابيض هي التبييت، لكن دي بوف زود الموقف سخونة ببيشوب G5 طالب الوزير، والاسود ليس امامه غير التراجع بالحصان، وهنا فقط الابيض بيت. ووصلنا الى موقف الاسود متقدم ببدائين، لكن الابيض له تعويض اكتر من كافي، فتعبئته ممتازة وملكه في امان، ورخه في طريقه لاحتلال العمود E، بينما معظم قطع الاسود ما زالت في مواقعها الابتدائية وكذلك البيادق، وحصانه مربوط بالفيل، ولا يوجد لديه غير قطعة واحدة معبأة وهي الفيل، ولذلك قلنا ان الابيض افضل رغم تأخره ببدائين. كرياكين كمل H6 طالب الفيل والفيل تراجع، وهنا الاسود لو يحب المغامرة هيلعب G5، والابيض يستطيع التضحية بالحصان بنايت G5، وافضل نقلة للاسود، والاسود له نقلتين، اما اخذ الحصان او اخذ الفيل. لو اخذ الحصان الابيض هياخد بالفيل، ومازال الحصان مربوط على الوزير وتعبئة الاسود سيئة، والابيض بيهدد بكوين F3 وبيضغط على بيدا F7 بتشيك ميت. بينما لو اخذ الفيل الابيض هيلعب نايت F3 بيكشف هجوم على الوزير، والحصان لابد ان يعود، والابيض بيكمل بيشوب F6 طالب الرخ، والرخ لابد ان يتحرك، وبيفقد الاسود حق التبييت، والابيض ما زال افضل رغم تأخره بقطعة وبيدا. على اي حال كرياكين ملعبش الG5 انما كمل بكسل. لاحظ ان الحصان ما زال مربوط، وبعد روك E1 الابيض بيدخل قطعة اخرى للدور، والرخ بيصوب بطريقة غير مباشرة على الحصان المربوط، وهنا الاسود في ورطة. فلو حاول ينشط الفيل بنقلة زي D6 هتكون نقلة كارثية، لان الابيض هيلعب ببساطة ED6، والحصان اصبح مربوط بالفيل ومطلوب بالبيدق وكذلك بالرخ، والابيض هيفوز. بينما لو حاول ينشط الوزير بالنقلة C6 طالب الفيل ببساطة هيتراجع، وموقف الاسود لم يتحسن، بل ان الابيض اصبحت له افكار بالتراجع بالفيل للمربع C2 وعمل بطارية مع الوزير بD3 والتصويب على H7 بتشيك ميت، وموقف الاسود اصبح خطر والحصان ما زال مربوط، ولذلك كرياكين لعب كوين E8 بيرفع الربط عن الحصان، ودلوقتي طالب يكسر الفيل القوي، ودي بوف تراجع بهدوء بالفيل، والاسود حاول يقوم ببعض الهجوم المضاد بH5، والنقلة دي رغم انها جيدة الا انها بطيئة، لان دي بوف سخن الدور الى اعلى درجات السخونة بنقلة رائعة. يا ترى ايه هي؟ دي بوف لعب بيشوب F6. بالطبع الاسود لا يستطيع اخذ الفيل، وإلا هيخسر فورا بإي تيكس F6 طالب الحصان، والحصان أصبح مربوط على الوزير بعد فتح العمود، وإذا أخذ الحصان هياخد أيضا وراءه الرخ، أو ربما يلعب النايت H4 والوزير يذهب للمربع G4 بشكل الملك، أو حتى يذهب للمربع H5
ويهدد البيدق، او ربما الوزير يلعب كوين دي 3 ثم كوين جي 6 تشيك، معتمدا على ان البيدق مربوط امام الملك بالفيل، والابيض له افكار كثيرة وفي كلها هيفوز. اذا اخذ الفيل نقلة كارثية، وكرياكين كمل A4 بيحاول يبعد الفيل عن ربط البيدق، وديبوف كمل بيشوب C4 ومازال بيربط البيدق، ولكن جاءت الفرصة لكرياكين لتحريك الحصان بنايت G6، ويبدو ان مشاكل كرياكين حلت، فهو حاليا بيهدد باخذ الفيل، لكن ديبوف زود في هجومه بالنقلة الرائعة كوين دي 3. الابيض بيهدد باخذ الحصان، والبيدق لا يستطيع الاخذ لانه مربوط امام الملك، وكذلك الاسود لا يستطيع اخذ الفيل والا هيتلقى المات بكوين جي 4 تشيك. البيدق لا يستطيع الاخذ لانه مربوط، وبعد كوين جي 8 كوين اتش 6 تشيك كوين جي 8 اي تيكس اف 6 بيفتح العمود والرخ طالب الوزير، لكن الاهم بيهدد بكوين جي 7 تشيك ميت ولا يوجد للاسود دفاع. اذا الاسود لا يستطيع اخذ الفيل، ولابد من اغلاق الوتر امام الملك ولعب دي 5. بيضحي البيدق في سبيل انعاش فيل المربعات البيضاء، والابيض اخذ بالمرور وبيفتح العمود والرخ طالب الوزير، لكن كرياكين كان عنده الرد ببيشوب اي 6. بيغلق العمود وكذلك بيغلق الوتر امام الفيل، ودلوقتي الحصان اصبح محمي لان البيدق غير مربوط، وايضا الاسود بيهدد باخذ الفيل، ويبدو ان كرياكين ارتاح، لكن فوجئ بنقلة صاعقة. يا ترى ايه هي؟ ديبوف قام بتضحية الوزير، نقلة غير منتظرة، وبالطبع طالب كوين جي 7 تشيك ميت، ولذلك الاسود لا بديل امامه غير اخذ الوزير، والفيل اصبح غير محمي امام الفيل الابيض والرخ اللي اخذ الفيل، ودلوقتي اصبح الوتر متاح بين الفيل والملك، وكذلك الوزير مطلوب. وكرياكين لعب النقلة الجدلية اللي بيعتبرها البعض افضل دفاع، بينما الاخرين بيعتبروها نقلة ضعيفة كوين اف 7، وبيضع الوزير والملك على وتر الفيل، ودلوقتي بيهدد باخذ فيل المربعات السوداء. لكن رغم ان الموقف مشتعل الا ان ديبوف لعب في هدوء بيشوب سي 3 بينقذ الفيل، وفي نفس الوقت ما زال الوزير والملك على وتر الفيل، وكرياكين كمل كينج اتش 8، والملك ابتعد عن الوتر والوزير اصبح حر الحركة، لكن ديبوف ما زال في جعبته الكثير وكمل روك اي 4 بيكشف تهديد من الفيل للوزير، والوزير لابد ان يترك مكانه. طالب الرخ، لكن بعد روك اي 7 الرخ والفيل بيصوبوا على المربع الجي 7 امام الملك اللي اصبح في موقف حرج للغاية، وكذلك الابيض بيهدد باخذ بيدق السي 7 ويقترب كثيرا من مربع الترقية، والاسود ليس امامه لحماية بيدق الجي 7 غير لاعب الروك جي 8، وبنفسه بيضحي الفرق لكي يدافع عن البيدق، وبعد بيشوب جي 8 روك جي 8 اصبحت تضحية الوزير امام رخ وحصان، والابيض بدأ يجني اول الثمرات بدي تيك سي 7. البيدق وصل للصف السابع تحت حماية الرخ، ويبقى فقط للابيض تنشيط رخه الاخر لكي يسيطر تماما على الدور، وكرياكين هنا لعب نقلة قوية كوين سي 2 بيهدد الفيل، ومن وراه بيهدد البيدق، وكذلك بيهدد بالاخذ على المربع F2 بتشيك.
ولكن ديبوف في كل هدوء لعب بيشوب E5، بيهرب بالفيل وبيحمي البيدق، وكرياكين وجد ان الاخذ بالوزير بكش لن يفيد، ولذلك اخذ بالفيل، والملك ذهب للمربع H1، والفيل رجع مرة اخرى لقواعده. ومرة اخرى ديبوف في هدوء لعب H3. بالطبع تنشيط الرخ هيترك الصف الاخير للابيض ضعيف، ولذلك الابيض وقائيا بيلعب H3 لكي يجد مربع هروب للملك. ومازال الاسود بيعاني من بيدق الG7 اللي طلبه الابيض بالرخ والفيل، ولعب كينج G7، والابيض بدأ في الخطة الاخيرة بروك E1. الرخين بدأوا في التعاون، بينما الاسود لا يستطيع اخذ بيدق A2 لانه هيخسر فورا بروك G7 تشيك، وبعد روك G7 الرخ بيترك الصف الاخير والبيدق بيرقي لوزير والابيض بيفوز. اذا الاسود لا يستطيع اخذ البيدق. واذا نظرنا لجميع قطع الاسود والبيادق تجد ان كل منهم لا يستطيع التحرك، فالفيل لابد ان يراقب البيدق وكذلك الوزير، والملك ليس لديه اي مكان افضل، والرخ لا يستطيع التحرك والا هيترك حماية بيدق الG7، ولذلك كرياكين اختياراته قليلة وكمل بA3، وديبوف لعب كينج H2. النقلة دي لم تلقى استحسان النقاد اللي قالوا ان الابيض لديه نقلة قوية روك D7، وبعد ابعاد الفيل الرخين بيزوجوا على الصف السابع ولا نجاة للملك. لكن على اي حال ديبوف لعب الكينج H2، والاسود مرة اخرى ليس لديه اي قطعة تستطيع التحرك ولا توجد غير البيادق، ولعب G5. وهنا ديبوف لعب نقلته القوية نايت D4، بيطلب الوزير الذي لا يستطيع ترك العمود، وهدف الحصان النهائي هو الوصول للمربع F5 وزيادة معاناة الملك. والاسود لا يستطيع حتى اخذ الحصان لانه هيتخلى عن مراقبة البيدق، والابيض هيلعب ببساطة بيشوب D4، وتم فتح العمود بين الرخين وازواج الرخين هينهي الدور، ولذلك لابد للوزير ان يتحرك وذهب للمربع C4، والحصان وصل لمربعه المنشود نايت F5. الحقيقة ديبوف في كل نقلة بيتفوق اكتر وبيسيطر اكتر على الدور، بينما قطع كرياكين ما زالت بعيدة عن بعضها البعض ولا يوجد بينها اي تعاون، وملكه في موقع خطر للغاية، لان بيدق الG7 اصبح تحت طائلة 3 قطع للابيض، وبيدق الC7 الابيض في اي وقت يستطيع الترقية. على اي حال كرياكين كمل كوين B4 طالب الرخ، لكن ديبوف بيرد بنقلات قوية روك C1، ودلوقتي البيدق اصبح مستعد للترقية، والرخ لا يستطيع اخذ الوزير والا هيقع الملك في شبكة المات بعد روك G7 تشيك، ولذلك كرياكين قرر انه يحرر الملك بكينج G7. لكن هنا ديبوف لعب نقلة النصر روك G7 تشيك. بعد النقلة دي الابيض بيفوز في كل التفريعات. بالطبع الاسود لا يستطيع اخذ بالرخ والا الابيض هيرقي وزير ويفوز، ولذلك لا يوجد غير اخذ الحصان طالب الفيل. لكن بعد روك G8 البيدق اصبح مستعد للترقية، والاسود لابد من تضحية الفيل ببيشوب C7 بيشوب C7، واصبح ديبوف لديه رخين وفيل امام وزير، وبالطبع ده تفوق مادي كبير. لكن كرياكين لديه امل في اخذ بيدق A2 والمناورة ببيدق A3، ولذلك لعب كوين B2. لكن ديبوف وضع الملك في شبكة المات بروك C5 تشيك. لو ذهب اولا للمربع F6
هيخسر فورا ببيشوب E5 بشوكة للملك والوزير، والأبيض بيفوز. بينما لو ذهب للمربع E6 هيخسر أيضا بروك G6 تشيك، كينج D7، بيشوب E5 طالب الوزير، وكذلك طالب الروك C7، والرخين هيعطوا المات. إذا لا يوجد أمام الملك غير الكينج E4، لكن ديبوف أجبره على التسليم فورا بروك G8. فالأبيض بيهدد بروك E5 تشيك، والملك لكي ينجو لابد أن يضحي بالوزير، والأبيض هيفوز لأنه لو ذهب للمربع F4 هيتلقى المات بروك F8 تشيك ميت. ولذلك في هذا الموقف كرياكين سلم، وديبوف انتصر بتضحية وزير غريبة وعجيبة في بداية الدور. ولذلك الدور ده أخذ أفضل دور في عام 2020، وكذلك أطلق عليه الدور الخالد لديبوف. والأهم والأفضل إن ديبوف توج ببطولة روسيا 2020 بعد انتصاره على منافسه كرياكين. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.